نحن الآن نحاضر هنا ونتداول الحديث، والإخوة في أمريكا يخبرني الدكتور رشيد وفي فيينا وغيرها يتابعون الحديث في الوقت والساعة، شيء غريب. وبعض الأخوة في بروكسل يمكن بدهم أسبوع عشان يأخذوا نسخة من هذا الحديث. كيف بصير هذا؟ صار قبل ذلك مثلا القسطنطينية وقعت في يد المسلمين بعض أنحاء أوروبا وصل الخبر بعد شهرين لما عرفوا أنه إيش صار. وأنت اليوم يقع حدث في غزة مثلا، ضربة جوية إسرائيلية، اتصل بالوالدة تقول لي ضربة إيه يا ابني؟ ولا عندكم في خان يونس كذا؟ والله ما سمعناش، سمعنا في الجزيرة. نحن نعرف قبل أهل الدار، ولذلك بطل المثل أهل الدار أدرى بالذي لا معه الصحيح هذا، وأهل مكة أدرى بشعبه، لا نحن أدرى بشعب مكة. في تغيرات غير عادية تحصل في العالم. طبعا لأننا نعيشها بسلاسة وبالقطارة هيك كذا لا نشعر بها، لكن لو جاء إيليان كائن خارج شاف يقول إيش التغير الفظيع اللي بيصير في العالم هذا، كيف العالم يتجانس. سيولة سماه أستاذنا النسيري، سيولة في العالم، في سيولة فعلا، الحدود تنمحي. والحمد لله كمان حتى الحدود بين الغيب والشهادة بدأت تنمحي بالعلم حتى. إيش رأيك؟ بالعلم. بالعلم. في عالم أخذ جائزة نوبل في الفيزياء النظرية في 76 ألقى خطابا من أروع ما يكون. إيش يقول؟ يقول أنا أرى أن الجدار الذي يفصل بين العالم والبياند يعني وما وراء العالم، عالم الغيب، بحبش يتكلم يعني إنه ميتافيزيق وكذا، هذا الجدار يوشك على السقوط. وبسم العلم خلينا نحمد المجلس. جاءني مرة جماعة من الأكاديمية الكبار في النمسا ومعهم صحفي ملحد إثيست، هو من الوارف، كلهم عندهم تواضع علماء بافلوفسكي وهايني وكذا. أجوا امتد الجلسة للساعة 2 في الليل، جاءوا عند العصر وقالوا رح نجلس ساعة، وامتدت ل 2 في الليل. وجاء معهم هذا المصور كاميرامان هو يعني وملحد، مش عاجبه انه جايين هنقعد نضيع وقت في حضرة رجل دين يعني عندهم. قال لي بدي اسال سؤال قبل ما يدخلوا الجماعه هذول متخصصين. قلت له تفضل. قال لي تؤمن بالمعجزات؟ قلت له طبعا. كيف رجل دين بالمعجزات؟ طيب المركز. قلت له طبعا ما في دين بلا معجزات، صعب جدا. في بعض الأديان عشان نكون صادقين في بعض الأديان بلا معجزات، لكن احنا الذين سمعوا على الأقل تقوم على المعجزات بلا شك كأحد الإبراهيم. قال لي هذا كلام فارغ. قلت له ليش؟ قال نحن في عصر العلم، عصر الذرة، والإيمان بأشياء تخرق قانون الطبيعة وسنة الطبيعة، هذا كلام فارغ، العلم ما عاد يقبله. قلت له العلم عن أي علم تتحدث؟ العلم. قلت خلينا طب نأخذ ونعطي مع بعضنا هيك بتواضع. أنت إيش رأيك مثلا في التكوين المادي للعالم؟ قل لي معروف يعني تكوين المادي، نسيج، جزيئات، ذرات، بروتون، إلكترون، نيوترون، أشياء دقيقة. قلت له صح، تعلمني في المدارس. قلت له هذا تعليم مدرسي بسيط هذا، بس ممكن تعتقد أنت أنه الكون هذا كله بساعد 14 بليون سنة ضوئية، نصف القطر هذا راديوس 13.7 بليون، يعني 1000 مليون مليار يعني سنة ضوئية، نصف القطر هذا. تخيل هذا كله. طبعا الأرض كامل، الأرض ثمن ثانية ضوئية، الأرض ثمن ثانية ضوئية، بينه وبين الشمس 150 مليون كيلومتر، 90 مليون مايل. يقطعها الضوء في 8 دقائق، 150 مليون. فتخيل أنت مش 8 دقائق عاد، ومش 8 سنوات، ومش 8 مليون من السنين، 8 ملايين، تقريبا 14 بليون سنة، 14 ألف مليون. بالأمريكا يسموه البليون هذا، 14 ألف مليون. وأنه هذا الكون كله قلت تخيل أنه هو مبني من إلكترون واحد أو بارتيكل واحد، دقيقة واحدة فقط تتحرك بين جدارين نظريين وهميين. جدار وول يعني اسمه إيش؟ البيج بانج وول، وجدار آخر وهمي نظري فيزيكال اسمه البيج كرانش وول، وتتحرك بسرعة شو ضوئية. الضوء يعتبر سلحفاء، سرعة إملائية، تتحرك بسرعة تتحدى أينشتاين ونسبيته العامة، تتعدى سرعة الضوء بلايين المرات. بهذه الحركة المذهلة المخيفة بين الجدارين الوهميين النظريين، ما فيش اسمه جدار فعلا، ما في، هذا كلها نظريات هذه. هذا الإلكترون الواحد أو الدقيقة الواحدة تتظاهر في صور بلايين منها، ومن هذه الصور الموهومة يتكون أنا وإنت والكون هذا كله. قل لي إيش؟ فاسيست جن رجل. طبعا أنت بتتكلم هنا
أنا أعرف التصوف وقرأت كثير في التصوف. هذا مش تصوف، هذا التصوف يعتبر برضه إيه تفكير مادي صلب. تصوف شوف يعتبر تفكير مادي جلف صلب بالنسبة لهذا التفكير. هذا مغرق مش في الروحانية، مغرق في الوهم، في الخيالية، في الشيء يتحدى حتى إيه الخيال الإنساني. قال لي ما هذا كلام فارغ هذا. قلت له هذا لو قالوا عالم ديني عن زحلاتي قال لي كلام فارغ هذا. طبعا المعجزة تعتبر شيء مقبول جدا ومنطقي بالنسبة للكلام هذا. قلت له هذا مش كلام دين، هذا إيش رأيك؟ ولا أي نظرية فلسفية، نظرية في الفيزياء حاز صاحبها وهو من أشهر فيزيائيي القرن العشرين نوبل في الفيزياء. قال لي من؟ وقلت له أنتم بدأت الآن تعرفوه مترجمين أكثر أعمالي، ريتشارد فاينمان. قلت له قال لي فاينمان؟ قلت له فاينمان هذه رسالته للدكتوراه. قال شكرا ممكن أروح؟ ونقول تفضل. لم كل حي يروح صرصر والله العظيم، ولم يصور شيء، واستمرت الجلسة للساعة إيه 1 في الليل. الصبح خرجوا ما صدق شو هذا موجود، وهذا يطرح الآن باسم العقل وباسم العلم باسم كذا. هو على فكرة أنا بعتقد حتى المعرفة البسيطة بهذه الأشياء والله العظيم تشجع العقل، تعطيه دفعة على أن يحاول دائما الخروج من الأطر. أنا قلت أمس لكي نخرج من الإطار علينا نكتسب لياقة وكفاءة وجدارة نطرح أسئلة جديدة، مش نحاول الإجابة أي من جديد على أسئلة قديمة. يقول لك الخمر القديمة إيه في جرار جديدة. لا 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 لا، بدنا أسئلة جديدة عشان نحاول ننظر. فاللي بدي أقوله إيش، هذا العالم الفيزياء الكبير حكى العبارة هذه، الجدار هذا قال أحد العلماء الأمريكان الآن ولا يزال حيا من علماء ميكانيكا الكم الأمريكان، له عبارة جميلة جدا يقول الذي حصل ما حصل يعني هو إلى الآن أن علماء الطبيعة الفيزيائيين علماء الطبيعة عبر العصور كانوا يكشطون طبقات عن وجه الطبيعة، والآن قال صرنا إلى مرحلة يلوح لنا عبر طبقة شفافة أخيرة وجه الرب. خلاص نكاد نلمسه. هذا العلم، العلم يؤدي إلى حد. لا، العلم لما يتعمق ويتعمق أنا بقول لك يقودك هكذا صاغرا لا تملك خيارا، يقول لك هذا هو الله، هذا خلق الله فأروني ماذا خلق. خلاص ما ظلش إلا إيه ترى الله كذا رأي العيان يعني. تخيل هذا عالم فيزياء كبير في ميكانيكا الكم، وهذا ما صار إليه العلم بفضل الله تبارك وتعالى.